Bonjour، رح نبلش نعرض لكم هلا الأصناف يلي كلها بتوصل لعندكم معقمة 100%. Chopper Pro، هالقطع على الكهرباء يلي ما في ست بيت مش بحاجة لإلها، بتقطع بتفرم أي شغلة منعوزها بالمطبخ. فينا نفرم فيها البصل، الثوم، الجوز، اللوز، فينا نفرم فيها اللحمة للكبة والتابلة والكفتة. Chopper Pro قد ما قوية فينا نكسر فيها تلج أو حيلا شي قاسي من دون ما نعتل هم، يعني بتسهلنا حياتنا إلى أقصى حدود. Chopper Pro فيكن تحصلوا عليها ب 210,000 ليرة بس. اتصلوا ب best seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. بلشت الصيفية وصار تمسيح الأرض بشكل يومي ضروري. هالممسحة مع السطل فينا نستعملها على البلاط والباركيه، قدرة الامتصاص فيها هائلة وكتير سريعة، بتفوت بالأماكن الصعبة تحت التخت أو تحت الخزانات، ومصنوعة من ميكروفيبر، يعني بتشيل الغبرة وبتمسح وبتنشف بنفس الوقت. وبعد كل استعمال منحطها بالسطل، مننظفها بأول فتحة ومنرجع مننشفها بتاني فتحة ومنستعملها عن جديد. فيكن تحصل عليها ب 198,000 ليرة بس. وين ما كنتوا بلبنان اتصلوا ب best seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم free delivery. في كتير أوقات بيصير عنا أوجاع بالمفاصل أو حتى بيصير في أصوات بالمفصل لأنه بيكون الغضروف منشف. الحل هو Reflex Cream لكل الناس يلي بيعانوا من مرض التكلس والنشاف بالعمود الفقري، الظهر أو الرقبة. الحل الطبيعي الوحيد هو Reflex Cream. هالمستحضر مكون من زيت الصنوبر، الصبير ومادة ال allantoin. Reflex Cream كفيل بإعادة ترميم الخلايا الغضروفية وتنشيطها وتجديدها. ومادة الإلاستين والكولاجين بخلوا الغضروف سميك وخلايا متماسكة ليقدر يعطينا عطول انزلاق ورياحة بالمفصل وما نعود نحس بأوجاع عند الحركة. ولكل يلي بيمارسوا رياضة وبيتعرضوا لوقعات وكدمات قوية فيهم يستعملوا Reflex Cream ليتجنبوا المشاكل الغضروفية والتكلس. قبل ما تجربوا كل الحلول جربوا Reflex Cream لأنه طبيعي 100%. Reflex Cream فيكم تحصلوا عليه ب 78,000 ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. ما إلكن إلا تتصلوا ب best seller على 01 44 55 55. Body trimmer هي آلة وحدة لتمرين المعدة، البطن، الإيدين، الصدر، الخصر، الأرداف والإجرين. فينا نستعملها على الواقف وعلى القاعد وعلى الأرض ونحن ومسطحين، يعني بحيلا position بتريحنا. ما بدنا أكثر من 5 ل 10 دقايق كل يوم، ومنلاحظ الفرق بوقت كتير قصير. خفيفة الوزن وكتير متينة واستعمالها ولا أسهل. فيكن تحصلوا عليها ب 96,000 ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا ب best seller على 01 44 55 55.